اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم متابعين، يا رب إن شاء الله الكل بخير. طبعا اليوم حبيت أشارككم فيديو جديد أنزله بقناتي لأول مرة. عندنا طريقة الحمص أو اللبلبي. عندنا النوعية الجيدة، أحسن أنواع الحمص هو المكسيكي بنات. إذا تريدون الطبخة اللبلبي، هاي أفضل الأنواع، لأن جربت الأنواع كلها، أفضل الأنواع هو هذا بنات. عندي من الوزن كيلو، راح هسه نضيفه بالقدر ونغسله وراجعي لكم بنات. عندنا هنا الحمص، غسلته ونظفته من الأتربة، شوفون بنات بهذا الشكل. وطبعا بنات اكو ينقعوه من الليل، انا لا، طريقتي هاي جربتها هواي، ما انقعه كله هيك، هاي طريقتي. شوفون بنات، اغسله واخلي عليه المي آرو، المي آرو. هاي الطريقة طبعا مضمونة 100%، لا انقعه من الليل ولا اخلي له سودة من الليل، واخلي له شوفون بنات خاشوقة وحدة من السودة، واضيف عليه اشعتشن لحم مكسور للنكهة. هذا طبعا تقدرين تطبخين بدون كسور، كل من واحد وذوقه، بس انا دائما اضيفه نكسور على اللبلبي. ونكمل المي مالته ونخليه على النار. طبعا بنات وهاي الطريقة مضمونة والله، الحمص يابس هيك قبل اغسله واخلي عليه مي آرو واخليه على النار، طريقة مضمونة 100% بنات. وعندنا هنا شوفن قام يفور المي. هسه ايش راح نوخر هذا عن القدر، شوفن بنات ما نخليه. كل ما يصير على وجه المي هذا الشوائب نوخرها على هاي الطريقة من لما يصفى المي عندنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. بنات شوفن شكله شلون صار. هسه نظفناه من الشوائب هاي تصير على سطح القدر. هسه نقلل عليه النار وما نقيسه أبد، نخليه على نار هادئة يستوي بساعة، ساعة ونص، ساعتين بعد ورا نوعية الحمص، وإن شاء الله نراويكم شكله النهائي. اللهم صل على محمد وآل محمد. بنات شوفن، وهذا الحمص أو اللبلبي، هاي مراحل طبخة طبعا، أنا وياكم تواصل أراويكم شكله شلون يفور يستوي على نار هادئة. شوفن حبيباتي، ونطبق عليه ونخليه على هاي المرحلة من لما يستوي عندنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفن بنات شلون صار عندنا اللبلبي، شلون تفلس. شوفن بنات، شوفن هستوني، يلا خليت التشفير وشلت من عده على مود اشوف استوى لو لا. شوفن بنات، كون ما ينقاس ابد، لان لا نقاس وهو على النار راح يحصرم عجن الحمص. وهذا لونه شوفن بنات. هسه ايش راح نضيف عليه؟ نبدي نقول بسم الله الرحمن الرحيم. خاشوقة من الملح، طبعا الملح حسب الذوق، الملح ما ينضاف بالبداية، ما راح يخليه يستوي. وقليل من الزعفران والبهارات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا اللحم شلون انهرس. شوفوا البنات،
طبعا هاي الطريقة تعلمتها بنات من ناس جوارينا صاحبين محل وهم يبيعون لبلبي، وهاي طريقتهم الخاصة. خليه شوية على النار ونراويكم شكل النهائي إن شاء الله. بنات هسه راح ناخذ قليل من المي شوفن بنات، والثخن مالته ما يحتاج امرد من عده قليله وارجع للقدر، لا. شوفن بنات، اريد ان المي ثخين. شلون؟ بيا طريقه. هسه عندنا الحمص استوى، شنو الطريقه اللي راح نخلي المي شويه يصير عندنا ثخين؟ راح نضيف له قليل من اللامندوزي فقط، بس هذا الشيء، ونخلط. راح يذب لنا حموضه ونكهه وثخن لللبلبي. بنات اخذن هاي الطريقه والله بعد ما تخلن اي شغله غير هاي المواد اللي انا ضفتها، تاخذن هاي الطريقه دوم وراح تدعل ان شاء الله. نخليه فورة وحدة ونشوف الثخن مالته. بنات وهسه راح انصب قدامكم في البخار. بنات ما احكي لكم على الطعام والشكل يشهي، هي هاي الاكلات الشتويه بنات. وهذا سخن المي، شوفن بنات. وعندنا هنا من مي اللبلبي عزلنا على صفحه وخليت عليه قليل من اللامندوزي. شوفن بنات شلون المي يصير عندنا ثخين من نضيف عليه اللامندوزي ونضيفه على مي اللبلبي، واللبلبي هم راح يضيف لنا نكهه حموضه وثخن لللبلبي. شوفن بنات، ولا ضفت طحين حمص ولا ضفت اي اضافات غير القدام كن قليل من صبغه الزعفران وخاشوقه وحده من البهارات. وما اقول لكم المناظر تحكي وتتكلم. شوفوا البنات، وجربوا هاي الطريقة وادعوا لي. مع ألف سلامة حبايبي. طبعا وهذا الطبق أهديه المتابع تطلبته من عندي،